Letter A. A makes the sound of a, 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 apple, a, ant, a, alligator, a, axe, a, apple, a, ant, a, arm. مهم جدا نديله أمثلة كتير. وهنا بنعرف اتجاه الحرف، بنعمل ماجيك بوينت وبننزل سلاش سلاش وداش، وده الهوم وورك للطفل. مهم جدا ان هو يكون عارف الاتجاهات الصحيحة للحرف، ازاي يكتبه باتجاه صحيح، وان هو يكون عارف الصوت بتاع الحرف. Letter B. B makes the sound of B, B, B. B is for ball. B, B, ball. Beer. B, B, beer. Banana. B, banana. B is for bus. B, B, bus. Bag. Bag. B, bag. طبعا ده الهوم وورك اللي المفروض يكتبوه ويمشوا بالظبط على النقط اللي موجودة. وطبعا اهم حاجة تكرار صوت الحرف، وكمان اتجاه الحرف ان هو يمشي عليه مظبوط.